التصوير من داخل هذه الكنيسة مستحيل تحصلونه في أي مكان في العالم. لو شافوا الكاميرا الرحلة بتنتهي هنا، بس انتوا ضروري تشوفوا هذا. حيروح اليوم إلى أرعب كنيسة في العالم، كنيسة بنيت بشكل كامل من جثث الناس، تقريبا 40,000 جثة، كلها هيكل عظميات. هذا مدخل المدينة. ساعة واحدة بعيدا عن صخب براغ، ولكن نحن في هذا المكان اللي الصمت له صوت، ولكن صوت مرعب. وصلنا يا اخواني لمدينة كوتنا هورا. هنا تشعر ان الهواء نفسه ثقيل، وهذه مش مدينة للأحياء، بل هي مدينة تحرس الموتى. القصة تبدأ هنا في المقبرة هذه يا اخوان اللي تحيط بالكنيسة. في القرن الرابع عشر راهب عاد من القدس ورش تراب قلبه من القدس، فتحول هذا المكان إلى مغناطيس للكل، فصار مغناطيس للموتى. الجميع كان يريد أن يدفن في هذه البقعة الطاهرة. طبعا الآن بنشتري تذكرة عشان ندخل لداخل الكنيسة، نشوف أرعب كنيسة في العالم. اشترينا تذكرة ولما ندخل وراي مباشرة كنيسة سيد ليك. من الخارج طبعا هي عادية، لكن من الداخل التصوير طبعا ممنوع واللمس ممنوع. Excuse me, sir. No photography allowed here. ولكن أنا بغامر وبدخل بالكاميرا، خليكم معي. أول ما تدخل يا جماعة الريحة مش البرودة والآلاف العيون الفارغة فقط تشوف اللي عندك. كل الجماجم هذه، هذا مش ديكور فيلم، هذه كانت وجوه ناس حقيقيين عاشوا وحلموا وماتوا. ولو ركزت شوية على فكرة في الجماجم بتشوف آثار إصابات السيوف. كل جمجمة هنا وكل عظام لها قصة وحكاية تمثل قصة بني آدم عاشها بكل صعوبتها ومرارتها. هذا كله هيكل حق ناس، ده كله هيكل. العظام هذه نتيجة كارثة، الطاعون الأسود وحروب دينية حصدت أرواح الملايين. المقابر امتلأت وما كانش في مكان لدفن جثة واحدة زيادة. 40,000 قصة انتهت في هذه الغرفة. بس السؤال المرعب، من اللي رتب هذا كله؟ في عام 1870 استدعوا فنان حفر على الخشب اسمه فرانتشيك رينت. تخيلوا رجل يقضي أيامه كلها يمسك عظمة فخذ ويربطها بجمجمة عشان يصنع ثريا. بس هل كان فنان عبقري ولا مجنون فقد عقله؟ صراحة واجهت خطورة جدا ان انا اليوم صورت لكم هذه الحلقة هذه. التصوير من داخل هذه الكنيسة مستحيل تحصلونه في اي مكان في العالم. ليش؟ لانه حرفيا ممنوع التصوير، ولكن بطريقة معينة صورنا لكم العظام والهيكل العظمية. صراحة حاجة مجنونة جدا.
لكن لما سألناهم قررنا في الكتب إيش الهدف من كمية جمع كل هذه العظام بعد ما كان غرقت هذه المدينة بالجثث متوفية بعد الطاعون، كان الهدف من جمع هذه العظام وترتيبها بهذا الشكل أنه فعلا يخلي الكل يتذكر بأنه نهايتك هي الموت. لذلك تم رص هذه العظام وجمعها في المكان هذه الكنيسة اللي الناس تجي تتعبد فيه عشان تذكر أن نهايتك فعلا الموت، مهما كبرت مهما طال مهما وصل مستواك في الحياة نهايتك هي الموت. حاجة مرعبة ولكن فعلا كلنا بنموت. هذه كانت رحلتي للممنوع. أتمنى أن أكون قدرت أنقل لكم الصورة. في الحلقة الجاية بنغير الجو تماما، معنا تحدي جديد ورحلة جديدة وفيديو رائع من براغ. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان ما تفوتكمش الحلقة الجاية. سلام.